السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي غنت بريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال الأستاذ الصابري. هذا الإبيزود رقم 3 ديالو الخاص بكلية الاقتصاد القاضي عياض بمدينة مراكش. دونك اكزرسيس 3 ديال لي تي بي ديال les titres de valeur de placement TVP هما provision 6 ديال TVP ان شاء الله نخدمو. سؤال واحد هو sachant que aucune opération n'a été comptabilisée, on vous demande d'enregistrer les critères nécessaires au 31/12/2010. donc غنديرو داك الطابلو ديال الطابلو ديالهم ديال لي تي بي. Donc, le tableau donc les provisions, le prix d'achat unitaire, la quantité de chaque titre, le prix d'achat unitaire, les provisions de 2019, on a le cours. Donc, on a une provision de 2010. Les A, la société a cédé par l'intermédiaire de la banque la totalité des titres A. Suite à ces sessions, l'entreprise réalise un bénéfice de 15 de la banque prélevée. المهم هنايا البروفيزيون ديالهم ما كايناش، يعني زيرو، ما كايناش لا بروفيزيون. دونك غادي تكون واحد لاجيستومون توجور البروفيزيون القديمه ناقص البروفيزيون الجديده هي زيرو ناقص، يعني غادي تكون واحد الغوبريز. خصنا نديرو لانيلاسيون ديال هاد لي تيتر. دونك le 15/11/2010, la société a cédé par l'intermédiaire de sa banque 150 titres B. يعني هاد les titres B باعوا 150 باعوا اللي باعوا فيهم. دونك يعني خصها تاني لا بروفيزيون ديالهم. داكوغ. دونك شنو كنلاحظوا بان pour 2010 le cours et ses périodes de prix d'achat unitaire، يعني ان هاد لا بروفيزيون كلها ولات سون اوبجي صافي خاصها انيلاسيون، يعني لا بروفيزيون زيرو. دونك يعني غيكون عندنا واحد الغوبريز زيرو ناقص هادي غوبريز ديال 15000 درهم خاصها انيلا. بور سي لي زاكسيون سي هنايا ما كاين لا سيسيو لا والو، يعني غنشدو البري داشا ناقص لو كو، يعني غنلقاو بان شاك تيتر كيخسرو فيه 5 دراهم. الا شدينا 5 ضربناها في 100 عطاتينا 500، دونك عطاتينا 500. دونك نشوفوا لا رياجيستومون ديما البروفيزيون جديده ناقص القديمه 5000 ناقص 2000 عطاتينا 1500 نيجاتيف. دونك عندنا روبريز ديال 1500. دونك يعني عندنا كلهم هاد لي 3 زاكسيون لي 3 تي في بي كلهم عندهم روبريز، يعني عندي روبريز واحد 1500 زائد 1500 هي 3000. لا هادي راه عفوا 15000 ماشي 1500 وي 15000. دونك 300 بليز 1500 هي 1800 زائد 15000 هي 16800. دونك عندنا غوبريز توتال هي 16800. دونك بالنسبه للاستاذ قال لك ساشون كو ايكين اوبيراسيون اي نيتي كونتابيليزي on vous demande d'enregistrer les critères nécessaires au 31/12/2010. 31/12/2010. Normalement, خاصنا enregistrer les opérations ديال السيسيون اللي كانت le 25/10 ou le 15/11. donc هنا عندنا ce sont deux دي تي في بي، يعني عندنا كاع bénéfice يعني برودوي نت. اما لي تيتر بي تباعت ب 295، يعني غادي يكون عندها واحد لو بيرت ديال فيها. كنحاولوا نجبدوا البري داشا ديال لي زاكسيون. دونك بالنسبه نبداو بالاولين زيكريت كونطابل. واخا هو الاستاذ قال لنا لو 31/12 ولكن حنا غنحاولوا انغيستريو ديال لو 25/10. نحاول نديرها لكم، واخا هو قال سميتو نديرها لكم باش تعرفوا كيفاش كنخدموهم. 2010
دونك كنديبيتيو لا بنك، كنديبيتيو معاه سيرفيس بونكير، حيت عندنا لي فري دو سيسيون ها هما. عندنا لا بنك ا بريليفي، يعني كي بريليفي لي سيرفيس بونكير، و كي بريليفي اوسي l'état TVA récupérable sur charge. TVA ديال 10%، دونك سو سون دي كوميسيون. هنا كنديرو الكونت ديال برودوي نيت، حيت عندنا بينيفيس الدرارة ديال برودوي نيت سيغ سيسيون دي تي في بي. وهنا كنكتبو تيتر اي فالور de placement TVP. دونك هادي السيسيون ديال تريتي كونطابل ديال عندنا واحد البينيفيس نيت ديال 15000، هذا عطاوه لينا. لي زوط غنوريكم كيفاش تحسبوهم. بالنسبه هنا هذا عطاوه لنا تي تي سي، يعني السيرفيس بونكير راه كيدخلوا بالاور تاكس. باش نحسب سيرفيس بونكير اور تاكس كنشد هاد تي تي سي سيرفيس بونكير تي تي سي وكنقسمو على 1.1. علاش 1.1؟ لان التيفيا 10%، يعني غنشد 577.5 نقسم على 1.1. دونك خرجت ليا سيرفيس بونكير اور تاكس 525. باش نحسب التيفيا غنسد تي تي سي ناقص الاور تاكس، يعني التيفيا تساوي 577.5 ناقص 525 عطينا 52.5. دونك نكتبوهم. دونك 525 ديال سيرفيس بونكير، 52.5 ديال الايطا تيفيا. بقات ليا لا بونك. هنايا كيفاش غنجبد لا بونك؟ لا بونك هنا كنديرو داك تيتر اي فالور دو بلاسمون، حنا نحسبو لا فالور باش تشراو لي تيتر فوندي. نبعنا لا توتاليتي ديال لا توتاليتي ديال عندنا 150. ديما داك الكون ديال تي في بي كنشد 150 كنضربها في البري داشا يونيتير. دونك 150 700، دونك 105,000 يعني لا بونك كنشدو هاد المونطون زائد هاد البينيفيس، حيت هذا راه هو البري دو سيسيون توتال، حيت راه حقوا واحد باعو هما اصلا هادوك لي زاكسيون اللي باعوهم 105,000 درهم، وباش شراوهم ربحوا فيهم 15,000 درهم، يعني الثمن التوتال بري داشا توتال هو 120,000. غنقصوا منه هاد لي سيرفيس بونكير تي تي سي، هادو اللي داخله فيه السيرفيس بونكير اون تاكس و تي في، يعني نشدو ديك 120,000 ناقص 577.5 غتخرج لينا 119,000 و422.5. لا ميم شوز نديروها بور لي زاكسيون بي، لي تيتر بي لو 15 11 واش تباعو. ولكن هادو ما عطاوناش لو كاع، ولكن عطانا الثمن باش تباعو، يعني نحسبو البري دو سيسيون توتال اللي هو شحال بعنا 150 نضربوها في 295 عطاتينا 44,250. 44,250 دابا هو البري داشا. دابا نشوفو البري داشا دي زاكسيون دي تي في بي سي دي. غنحسبو الثمن باش تشراو هاد 150 اللي بعنا. كنشدو نيت 150 كنضربوها في الثمن باش تشراو 300 غتعطينا دونك 150 300 عطاتنا 45,000. كيفاش كنعرف واش بيرت ولا كان، واش بينيفيس ولا كان؟ كنشد ديما البري د سيسيون 44,250 كنقسمو بالثمن باش شريناهم، غتخرج ليا ناقص 750، يعني كاين عندنا واحد لو بيرت ماشي بينيفيس، بيرت. دونك ملي كيكون بيرت راه غتلاحظوا حنا بعناهم 250 درهم وشريناهم 300 درهم،
شرينا لي زاكسيون شريناهم ب 300 درهم ها هما، وبعناهم ب 250 درهم، يعني كل سهم كيخسروا فيه 5 دراهم. وشحال باعوا 150. غتشدو 150 عاد ضربوها في 5 دراهم عطيتيكم 750، يعني كاين واحد لو بير ديال 750. دونك ملي كيكون لو بير ما كنديروش لي كريتير هكا، نيت كنديرو لا بنك. غنوريكم لي كريتير ديال لا بنك. سيرفيس بونكير، étant TVA récupérable sur charge، وكنديرو معاها charge nette sur session دي TVP. المهم راه ابخي غندير لكم لي كود، سيت ما كتبش لي كود. دونك 51 41 61 47 4 3 5 5 2 3 7 5 8 3 5 0 0. دونك لا بنك هنايا غنديرو ثاني في الكريدي كنديرو تي في بي، تيتري فالور دو بلاس، مكتوب غير لابريفياسيون. هادو بور لي زاكسيون بي. دونك هادو 50. دونك هنا في تي في بي كنديرو اش البري داشا دي زاكسيون فوندي، يعني هاد 45000. هاد الشارج نيت كنديرو فيه هذاك لو بيرت، ولكن القيمه مطلقه 750. بالنسبه للسيرفيس بونكير عطاونا ان كوميسيون بونكير دو 0.5 او بري دو فونت، يعني نشد لو بري دو فونت اللي هو 45000، عفوا هو 44 البري دو فونت هذا 44. دونك باش نحسب سيرفيس بونكير اور تاكس بيان سور غنشد البري دو فونت 44250 نضربو 0.5%، قال لك كيمثل 0.5% من هذا. دونك 44250 5% عطاتنا 221.25. 221.25. دونك هذه هي بالنسبه للتي 10%. نشدو هاد 221.25 نضربوها في 10%. عطينا 22.125. دونك سيرفيس 221.25 سيرفيس بونكير 221.25 221.25 تي في 22.125. بالنسبه للمونطون ديال لابوك بنفس الطريقه نشدو هذا ناقص المجموع ديال هادشي. دونك نشدو 45,000 ناقص 750 ناقص 221.25 ناقص 22.125 عطاتينا 44,000. دونك لا بنك 44,000 44,006.625. دونك هذا ابخي نشوفو لو 31/12 نديرو فيها اش نديرو لانيلاسيون ديال الغوبريز، يعني الغوبريز ديال لي بروفيزيون بقات لينا. دونك كنديرو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي، وفي الكريدي غوبريز سي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. اصلا لي تيتر ثلاثه كلهم عندهم غوبريز، هما بثلاثه هم عندهم غوبريز ديال 16,800. دونك يعني نديرها كلهم نجمعها دقه واحده. اللي بغى يفرقهم يفرقهم 16,800 16,800 دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون. دابا راه ساليت لكم هاد ليكزامان ديال الاستاذ الصابري. ان شاء الله نحاول ان نزيد لكم اكزامان اخرين ان شاء الله. بسلام عليكم.